لا قولي ما عليه، اطيح حظك وسيشت وربك. على كيفك، على مهلك، على هدوء، اعصاب، لا تصير اعصاب. اخذ وش جابي؟ وش شنو هذا اخويه؟ وش جابي؟ هذا شو المسؤول تبعته، بعد انت ما عليه، هذا سوي ويتي ابطلك. هذا روح. محمد اشياء سود هذه عمارتي تطلع عندي 2 مليار. بشرة رقيقة رطبة ناعمة، خليك مشرقة مع دار. هاي كلها على مودكم يابا، شوفوا خاف تقولون ابو علوش ما يرتب لنا شوية، قولوا انتم تحبون الحلو تموتون حتى على ربه. لا. طيب النساء تتفوق على الرجال بأشياء معينة، مثلا أنا أقول لك مثلا شنو يعني يصيح أبو خليل. بنية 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 بنية، سمعتها من يومكم. من سمعها وغلس؟ من سمعها وغلس؟ تعال. وانا الاعزاء نصيحة من اخوكم، نصيحة. انا اللي علي اقدم النصيحة، واللي يريد ياخذها خليه ياخذها، واللي ما ياخذها مشكلته. اوزو رقم واحد، لا تتقرب له نهائيا، نهائيا. ايه aujourd'hui aussi c'est. وعندي ذبانه ما خليها تطوف. لا والله عشيدك. C'est un autre jour. لا اله. وين عليك جيزون؟ وين عليك جيزون؟ الصينية لا تفوقها عباس. بعدين الصينية. عباس صاحب فوق الصينية. طبعا بيني وبينكم الولد اللي جاي يصورني الحصة مالته هم مضمومة. جيب راس بصل، طيب على التصوير جيب راس بصل. شنو مواصفات فارس الاحلام؟ يكون رجال وبس. شيل لا صمتك 100 قندره. يا هسه انا اشيل تصمت 100 قندره. اي ما يخالف. يوم القيامة رب العالمين. اي اسحلك سحل هناك. من يسحلني؟ انا اسحلك سحل. من يسحلني؟ انت تسحلني؟ شكو واحد. شيل. دخيلك يا رب. صعدنا، قلت لك لا صعدنا. يا ربي. يا رب. لا تباوع بالقاع. بالعباس خيركم يروح فدوى للجالكسي مالتي، زين لو لا؟ يلا ولو. والله من الصبح قبل الكتاب وقاعد، والله تعبت، والله العظيم تعبت، عيوني بالقوة مفتحة، ايدي راحت والله.